تهزيه بحال هكا، ها واخا تهزيه وهادي ما يدير لك حتى شي حاجه، ما يدير لك والو. كان تيدور، تيبغي يعضني، تيبغي يدير بزاف الحوايج. سبحان الله العظيم، ربما حتى هو حاس بالاطمئنان، بالامان. حس بشي حاجة زوينه. حس بالحنان تا هو. تبارك الله. دابا هادي ما عمرك تنسيها؟ لا لا لا. هاد الناس اليوم تيهبط عندكم، ما عمرك؟ ما عمري ما نساه الصراحه، تنخليش كاع حتى واحد يقيسو لحقاش مسكين. واخا بالنسبة للمنقار ديالو، شفنا هذيك الضربات، المنقار ديالو؟ مالو؟ هكا جا فيه. ولا هو هكايا، هو هكايا. البارح كان تيقاومنا، دابا ما بقاش مسكين، فاهم بحال اللي ولفنا. بحال يتعايش معنا دابا، فهمتي؟ فهمتي؟ ولا منا من كنت نخبز معايا ياكل الدجاج، تنحط له الماكلة وتيدوز تحته وما تيهضرش معاه. حيت هو كيتمشي واحد المسافة عاد كيطير. ايه، تيبقى يجري هكا عاد شوية تيطير. دابا داكشي كنتي كتشوفها في التلفازه اليوم؟ تنشوفها في الافلام، دابا شفتو مباشرة. دابا شنو؟